كتعاني من التولل او التلال او زوائد الجلديه. الوصفة ديال اليوم، الوصفة ديالي اللي كنت كنعاني مع بناتي، كانوا فيهم تولل، ما خليت ما درت ليهم، ما خليت ادويه، ما خليت سبيطارات، ما خليت pharmacie، ما خليت جميع الادوية اللي قالوا لي كنمشي قسما بالله كنشريها. ولكن اختي من هاد الوصفة هادي عرفتي راه تم الوصفات الطبيعيه، كنت كنجرب وكندير والو، ولكن هاد الوصفة هادي عرفتوا البنات راه بحال رحمه سيدي ربي. عرفتوا الحمد لله بعدا ملي لقيت هاد الوصفة هادي وكانت واحد النتائج اللي هي زوينة بزاف، وقلت علاش ما نشاركهاش مع البنات. ضروري البنات شوفوا غتدوروا القناة كاملة ما غتلقاوش عندي الوصفات ديال التولال، ولكن دخلوا عندي شي بنات الانستغرام وطلبوني على التولال، وهو داك التولال عرفتوا البنات الا ولد لكم في الجسم ديالكم راه بطاليه، راه كيطليكم، كتبقى تولد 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 تولد، راه كتكون غير الام كلشي كيولي مطليلك في الجسم ديالك. الا ما نطيش وباليتي براسك وحيدتي الام راه غتولي في واحد المصيبة اللي هي كبيرة بزاف. المهم البنات، اول حاجة البنات اللي خديت هي الشيبة. الوقيته ديال الشيبة هي هذه البنات، استغلوها. الى ما يعني راه تعرفوا انها راه هذا غير كيفوت الحال ديال الشيبة، شدوها البنات وكرموها، راه عندها بزاف تاع العلاجات، راه كتعالج بزاف، تعالج البرودة، القشرة في الراس، التولال، يعني راه عندها بزاف تاع الفوائد. المهم البنات، اول حاجة غناخذوها اللي عندك كارمه غادي تاخديها وغتخلطيها مع داكشي اللي غنقول لك. ما عندكش اختي كما غادي ندير انايا، غادي ناخذ هاد الشيبة غنقطعها كيف ما شفتوا، حيدت ليها البنات دوك العويدات الغلاط، ضروري البنات ما تحيدوا دوك العواد الغلاط، وغادي نشدها هنايا وغادي نحطها فوق البوطه، غادي نكرمها، غادي تشوفوها معايا، ما تحرقوهاش البنات، غير كرموها، راه غير كتكرم لكم، غير تبقاو معاها مع التحريك، تبقاو تحركوا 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 فيها على عافية تكون مهيله، اولا تدخلوها للفران. يعني ملي كتكون هكايا الخبز طيبتيه طفي على الفران ودخليها هي، خليها تنشف مزيان، ولا كرميها انتي وديريها في قريعه فاش تكوني باغاها راه غتلقيها موجودة. المهم هنايا البنات انا غادي نبقى نحرك فيها مزيان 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 حتى تكرموها، ولكن ما تحرقوهاش البنات. ها نتوما شوفوا كيفاش ولات عندي انا، ها نتوما غادي نبقى نحرك فيها حتى كتنشف. شوفوا البنات راه غير بيديا كنطحنها، نتوما عندكم المهراز طحنوها، يعني دقدقوها في المهراز، ما عندكمش انا غير كندير لها بحال هكايا صافي. دغا يعني كتهرمش، يعني كدق ليا غير في يديا. شوفوا البنات كيفاش كندير ليها، غتولي ليا على شكل غبرة. غادي ناخذ القياس اللي غادي ندير البنات. هذه غنعطيكم جوج وصفات اللي جربتهم انايا، عطاوني فيها نتائج، عطيتها لكم، شاركتها معكم. كنتمنى البنات غير ما تنساونيش من les likes ديالكم. يعجبك الفيديو خلي لي les likes ديالك، ما عجبكش الفيديو ديري لي dislike. ما تنساوش البنات من تنساونيش من التعاليق، الله يعطيكم الستر. ها نتوما البنات خديت واحد المعلقة ديال الشيبة اللي هي مكرمتها فوق البوطه كما شفتوا، غادي نخلطها مع فازلين البنات، اي فازلين عندكم اللي موجودة استعملوها، ما عندكمش فازلين ديروا حليب، ديروا كريم، اي حاجة كانت عندكم هكايا باش تحطوها على الجلد. المهم هنايا البنات انا غادي نخلطها مزيان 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 مزيان. كما قلت لكم البنات انا غنشارك معكم جوج وصفات فعالات ساهلين اقتصاديين، كلشي عندك في الدار، ويعني والفعاليه اللي هي كلشي يعني فعاله 100%. هنايا البنات غادي ناخذ خل التفاح، غادي نعقم البلاصة اللي غادي ندير فيها لهاد الوصفة هادي. يعني غتمشي لي اول وحده هي الام، راه غير كتقتلي الام، حتى الوليدات ديالها راه كيموتوا. شوفي الام امتى شوفيها فين ناضت لك، غادي تعرفي ان اول وحده ناضت لك راه هي الام. غادي تنوضي غادي تاخدي قطينه فيها الخل، غتعقميها مزيان، غادي تاخدي هذاك الشيبة او الفازلين اللي درنا وغادي ديري عليها هكايا قطينه، وغادي تخليها وديري واحد الفاصمه اولا شي باندا بحال هكايا وباتي بها ليلة كاملة. عرفتوا البنات والله ثم والله عرفتي فاش غتحيديها، غادي تنطر، غادي تقلع، هي غادي تقلع والله العظيم البنات. انا راه ما خليت ما جربت، راه خليت كما قلت لكم دوايات، راه ما خليت ال pharmacie، مشيت لل parapharmacie، ما خليت ما درت والو والو بلا فائدة، خسرت فلوسي غير هكاك. قلت اجي علاش ما نوضش انا غادي ندير وصفات ونجربهم، جميع الوصفات جربتهم والو بلا فائدة. هادو هما الوصفات اللي عطاوني فيها نتائج خطيرة واعرة بزاف بزاف. المهم هنايا البنات غادي نحتاجو الفصوص ديال الثوم. هذه الوصفة الثانية البنات اللي عندك موجود، عندك الوصفة الاولى استعملي الوصفة الاولى. ما عندكش الوصفة الاولى ديري الثانية اللي هي عند كلشي في الدار، ما كايناش شي حاجة اللي ما عندكش في الدار، كلشي عندك في الدار. البنات غادي ناخذ كما قلت لكم الصوص ديال الثومه حمرين، ضروري البنات ما يكونوا حمرين، ما يكونوش دوك البيضين، لحقاش راه تيكونوا الحمرين كيكون فيهم الدواء اكثر من اللي كتكون الثومه البيضاء، يعني البلدية احسن من الرومية، راكم عارفين هاد القضية دي في كل شيء. المهم ها نتوما البنات غادي ملي حكيت دوك جوج فصوص ديال الثومه غادي نزيد عليها معلقه ديال الخميره ديال الحلويات اولا بيكربونات. المهم اللي عندك الخميره ديال الحلويات استعمليها، ما عندكش ديري بيكربونات. غادي ندير معلقه كما كتشوفوا البنات هنا، غادي نصايب كريمة اللي فعاله والله القاسم البنات. راه هاد الوصفة هادي بحال رحمه الله. كنتمنى البنات تخليو لي الكومونتيرات ديالكم، وكما قلت لكم خليو لي les likes الا عجبكم الفيديو، ما عجبكمش الفيديو ممكن تخلي اختي dislike. المهم التفاعل، المهم تفاعلي مع الفيديو. المهم ها نتوما البنات هنا من بعد ما درت ديك المعلقة ديال الخميره غادي نزيد هنايا معلقه ديال الخل التفاح. خل التفاح البنات ضروري البنات من خل ديال التفاح. اللي ما عندهاش خل التفاح ممكن دير داك الخل اللي عندنا حنا في المغرب، داك اللي معروف كنغسلو به الدجاج وكل شيء، هذاك حتى هو واعر بزاف. هذا اللي ما عندهاش دير هذاك، اللي عندها الخل التفاح من الاحسن دير خل التفاح. المهم هنايا البنات غادي نبقى معاك في هذيك الثومه مع الخميره مع الخل، ضروري ما تمعكوها حتى كتولي لكم على شكل كريمة، ضروري ما تمعكوها البنات تتولي لكم على شكل كريمة. صافي غنبقى معاك فيها معاك مزيان البنات، ضروري ما تخليوش ديك الثومه هكاك دايرة، ضروري ما تمعكوها. من بعد ما كتمعك مزيان ضروري البنات، راه كنأكد لكم انا هنا راه بقيت كنمعك فيها مزيان. من بعد غناخذ واحد القطينه وغناخذ خل التفاح. ضروري البنات من التعقيم، ضروري ولا بد، اي وصفه درتيها ضروري ما تعقميها بالخل البنات. تعقمي ديك الام اللي عندك في الجسم ديالك، وغادي نمسحوها بحال هكايا كما كتشوفوا حتى نعقموها مزيان. عاد ديك الساعة غادي ناخذوا الوصفة ديالنا ديك الكريمة اللي صايبنا وغادي نحطها فوق هاد سميتو فوق الام. هنايا البنات هنا انا ما عنديش انا لا سلوفان لا ميكا، ما كانش موجودة عندي. نتوما غتاخذوا سلوفان او لا ميكا وغتدوريها على ديك البلاصة اللي عندك فيها الام. من بعد غادي تديريها فاصمه هكا باش ما تبقاش دير لك، غادي تباتي بها ليلة كاملة، ليلة كاملة والله القسم البنات حتى كتحيد عرفتي، كتقلع الام، كتقلع راه كتموت وكتقلع قسما بالله البنات. جربوها وردوا عليا الخبر، لحقاش راه دخلتوا عندي وطلبتوني على الوصفة ديال التولال، وانا البنات راكم عارفيني ما كنعطيكم الا الحاجة المجربه، الا الحاجة اللي كنعرف ليها، الا الحاجة اللي كنلقى عليها نتائج هي اللي كنحطها لكم. شي حاجة اخرى ما كنحطها شخصي. يلا.